تقدست أسماؤه وجلت صفاته، لا إله إلا هو الحكيم الخبير. أحيا القلوب بالقرآن والمواعظ والحكمة والعمل الصالح المشكور، ووكل المعرض عن الحق إلى نفسه فهو في خسران وغفلة وغرور. أحمد ربي على نعمه كلها وأشكره على فضله الكبير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السميع البصير، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، وعلى آله وصحبه القدوة لكل مؤمن بدينه، لكل عمل يرضاه والبعد عن كل عمل يبغضه ويأباه. فتقوى الله سعادة الدنيا والفوز بجنة الخلد في الأخرى. فتقوى الله سعادة الدنيا والفوز بجنة الخلد في الأخرى، فطوبى لمن تمسك بها وويل لمن جانبها فلم يعمل بها. عباد الله، أصلحوا قلوبكم بما يصلح القلوب، وراقبوا الواردات المفسدات لها، فالقلب ملك الجوارح، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلح الكفار والمنافقون، وهي التي أوجبت له النار. قال عز وجل: إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب عظيم، ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة، وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم، وأولئك هم الغافلون. وأما غفلة المسلم فتكون عن بعض أعمال الخير وعن الأخذ بأسباب المنافع والنجاة من الشرور، فيفوته من ثواب الخير بقدر ما أصابه من الغفلة، ويعاقب بالمكروهات والشر بقدر غفلته بترك أسباب النجاة. قال الله عز وجل: ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. وقال تعالى: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه أنه قال عز وجل: ادخلوا الجنة برحمتي واقتسموها بأعمالكم. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله وإن دخلوا الجنة. وقال الله تبارك وتعالى في عقوبة الغفلة عن الأخذ بأسباب النجاة: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وقال عز وجل: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. فالغفلة عدم إرادة الخير قصدا، وعدم محبته مع خلو القلب من نور الإيمان الذي يورث العلم النافع والعمل الصالح. وهذه هي الغفلة التامة المهلكة، وهي غفلة الكفار والمنافقين التي لا يفلح المرء معها إلا بالتوبة إلى الله عز وجل. ولا يتبع الإنسان إذا استولت عليه